بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم باش نعملو كفتة باللحم ديك الرومي مفروم. والكفتة متاعنا اليوم مانيش باش نقليوها في الزيت. اليوم باش نفوروها في الكسكاس الكفتة متاعنا، يعني باش نعملو كفتة صحية نوعا ما. باش نستعملو احنا عنا 500 جرام لحم مفروم تاع لحم ديك رومي. عنا راس بصل قطعناه فرمناه هكا، وسنة ثوم، وعنا معدنوس، ربطة معدنوس قطعناها ما فرمناها، مغرفتين جبن ملح ماذا بينا ما يكونش مالح، كعبتين عظم أو بيضتين. وباش نستعملوا عنا مغرفة سميد أرطب ومغرفة فرينة ومغرفة زيت، باش نستحقوا مغرفة زيت وشوية ملح، شوية فلفل أكحل، شوية كركم، اللي كل واحد شي يحب يضيف لها نعناع اسكنجبير، يعني كل واحد شنو يحب. تو باش نمروا للمراحل كيفاش باش نبداو حاجة بحاجة. ناخذ اللحم تاعنا هذا نشدوه، هذا 500 جرام لحم. 500 جرام لحم هذوما باش نفوحوهم قبل كل شيء. نفوحوهم، هذه رشة فلفل أكحل، باش نضيفو الملح، وكل واحد يعني نجمو نكتفيو بالملح والفلفل الأكحل، أما احنا باش نضيفو شوية كركم. باش ناخد اللحم نتاعي هذا ندخل فيه الفاح بالكدا بالكدا. احنا حطينا له الفاح باش يتمزج بالفاح بالكدا، يتفوح ولونه يتبدل. تو باش نضيفو له البصل، هذا البصل راس بصل وسنة ثوم. نحاول ندخله في وسط البصل بالكدا ما عادش يظهر، خاطر كل ما تخدمها بالكدا الكفتة باش تتلملك ما تحلش. هنا دخلنا البصل، تو نضيفو المعدنوس بتاعنا، نحبوها كفتة بالكدا. حسب اللون، يعني نحبوها خضرة بالمعدنوس ولا نحبوها شوية نفوحوها، يعني المعدنوس يعني حسب الرغبة، مش كيما مش ضروري يعني باش تحط ربطة كاملة، يعني كيما نحبو احنا. نحبوها كفتة خضرة. متماسكة في بعضها، يعني يكفيها تو المعدنوس هكا. نضيفو مغرفتين جبن مرحي، هذو مغرفتين تاع جبن مرحي مش برشا. كل حاجة نحطوها يلزمها تدخل بعضها، ما عادش تظهر، يعني كلها تدخل في اللحم، المكونات الكل تدخل في بعضها. تو باش نضيفو الفرينة والسميد مغرفة سميد، مغرفة سميد رطب ومغرفة فرينة، باش ندخلوهم في وسط اللحم والمعدنوس والبصل اللي حضرناه، لين تحسها شاحت معناها. كي ندخلوهم في وسطها تحسها شاحت، كأن احنا خدينا اللحم باش نغطسوه في الفرينة ومن بعد نغطسوه في العظم. تو احنا كي حطينا مغرفة الفرينة ومغرفة السميد باش يبس اللحم ويشد بعضه، المكونات الكل تدخل في بعضها وتشيح.
في ولي ما عادش يظهر لا سميد لا فرينة، باش نضيف كعبتين العظم او البيض. تو باش نضيف لها البيض. توا يبسط الواحد لكن ما تشدش روحها بلاش عظم. تو باش نضيف لها العظم. هذه العظمة الأولى، تو نكسروا الأخرى. طريقة سهلة وصحية. هذه الكفتة متاعنا جاهزة، واحنا في الأثناء حضرنا الماء يغلي، ونستغلوا معناها احنا الماء اللي حطيناه يغلي. مثال انا باش نطيب شوربة ونفور فوقها الكفتة باش ما نضيعش يعني الماء يمشي هكاكا، معناها الفطور يطيبها وكشوربة مضبوطة ولا حاجة أي حاجة جارية. أنا باش ناخد توا شوية زيت، مش برشا زيت، شوية دوبلاش باش كي ندورها ما تلصقش. يعني أنا آخر حاجة باش نستعملها الزيت باش كي نحطها كعبات كفتة ما تلصقليش. هذه الكفتة متاعنا جاهزة. تو نبداو، معناها تلقاها سهلة حاضرة متعبش روحك. يعني كي تعمل لها الزيت في الاخر متعبش روحك باش تدورها ولا تركبها ولا تحضرها، تلقاها سهلة. يعني انا مجرد من هز الطريف هكا دوب نستويه ونلقوها الكعبة حاضرة. احنا كما قلت لكم حطينا الماء يسخن على النار والكسكاس فوق المقفول. توا باش نجيب الكسكاس متاعي ونعبي كعبات الكفتة كما شفتوها، تبدا مزيتة من الاخر وفيها العظم متاعها في الاخر. الكعبة تلقاها حاضرة. باش نعبوا الكسكاس متاعنا. احنا الكسكاس متاعنا تعبى، هذوما تو باش نحطهم على النار يطيبوا، والبقية يعني نكملوها من بعد في طيب الكعبات هذوما. المرحلة الثانية نعمل الكعبات الأخرين. تو باش نحطوه نغطوه ونحطوه على النار الفور. هذه المرقة اللي حضرناها باش نعملوها شوربة، باش نفوروا فوقها الكفتة. عملت طريف دجاج وفوحناها، حضرناها باش شوية بصل. هذا الكسكاس نتاعنا حطيناه باش يفور، ما ياخذش برشا وقت. معناها تو في ساعة تحسوها يلزم الماء يكون سخون باش ما يسيبش اللحم الماء الابيض نتاعو. كما شفتوا اليوم بدينا الكفتة، توا عدينا قريب 40 دقيقة. معناها خليناها تفور، عريناها ل10 دقائق الاخرانية، يعني نص ساعة وهي تفور مغطية، ومن بعد 10 دقائق عريناها باش تتماسك وتشيح كما شفتوها هذه. وهي تساعد برشا الأطفال يعني، واللي يحبها حارة ينجم يجيدها شوية فلفل أحمر، واللي يحب ياكلها في المرقة ينجم يطيب صوص ويرميها في الصوص، تولي كأنها مرقة بالكفتة ولا مرقة كما نعملوا مرقة كعابر ولا حاجة. وبنينة برشا. يعني احنا استعملنا اللحوم البيضاء، تنجموا تستعملوا معاها اللحوم الحمراء. تنجموا تعملوا بها سندويتشات، يعني أكلة نافعة للكبار وللصغار ومهيش مقلية. يعني حاولنا نقصوا الزيت الماكسيموم.
يعني ماذا بينا اقل حاجة قلينها في الزيت، وان شاء الله تعجبكم وتجربوها وتاكلوا بالشفاء.